عند الساعة 6:30 أي 2 توقيت السعودية. نعم. دخان يطلع من فمك؟ اي والله مالي. يمكنك بوشت. عشان الجو بارد. طبعا طول الليل كان فيه أمطار، ما في إمكانية إني أجيب تصوير للبعيد لأن فيه ضباب والسيل قوي، فبالتالي انعدام الرؤية. السيل في السعودية ترى مو هنا. الله يبن حلال يزيدهم إن شاء الله. والله السيل في السعودية ما نقول الله يزيدهم إن شاء الله. أنا يا أخوي أمطار ب20 ساعة وبعد 10 دقائق توقف أمطار ولا كنا جاء مطر. هذا خلاص. هذا جو الوداعية. الوداعية. هيا قلت لهم والله بقي معي 2000 ريال. إيه؟ نأخر الرحلة ليوم يوم الخميس. لا يا قلبي خلاص. وقسما بالله إنها على قلبي كم العسل. نشتري لنا تذكرة تذكرتين أطفال. ونقعد لنا يوم الخميس عشان نروح يا أخي من بداية أسبوع، عشان ينحسب لنا أسبوع عندهم هناك. كذا لا إحنا أسبوع لا هنا ولا هناك. لا وأنت نايم تسمع ضرب المطر في الرصيف وفي الحوش عندك. والله أبو علي ما أقدر على كذا. والله تعبان. أخي المرزاق ده ما يكتبوا له حل. خليه. هم شافوا له حل. لا شافوا له حل وحطوا له بركة تحته. والله لو هذه بدايتك زي كذا وقدامك الخضار والطبيعة دي انقلب على طول إلى نعجة. ما دام قدام بيتي خضار. الله يسلمك.